تقليدية، عاد من بعد غادي نحسبوا بهاد الطريقة هادي اللي عاطينا. اسمحوا لي نشوف. نهار تاريخي. المهم ها هما عاطينا واحد لي دو ماتريس، هما قال لك اسيدي حنا حاسبين لكم لي دو ماتريس، حنا عاطينهم لكم، يعني ما كاينلاش تعذبوا وتبقاو تحسبوا عاوتاني داك اف ديال او 1 اف ديال على حساب لي باز اللي عاطينا وكذا. قال لك هما ديجا عاطينا لا باز ها هي، ولكن هما ديجا عاطينا لا فونكسيون، فهمتي بحال حاسبين لينا اف ديال او 1 اف ديال او 2 وكاتبينها لينا اون فونكسيون ديال هاد اف 1 اف 2 اف 3. ها هما لي كوفيسيون اللي لقاوهم لاصقين على اف 1 اف 2 اف 3. هانتوما كتشوفوا لا باز دو النومبر دو لين فين قلنا كيكون النومبر دو لين هو هذا اللي في لونسومبل داريفي. لونسومبل داريفي فيه لا باز بيتا بريم، دونك النومبر دو لين غادي يكون 3، ها الاول ها الثاني ها الثالث واخا. ونومبر دو كولون هو اللي في لا باز دو ديبار. نومبر دو كولون كاينين جوج، ها هو نومبر دو كولون راه كاين غير جوج واخا. وهادو هما لي كوفيسيون اللي لقيناهم اللي حسبنا اف ديال او 1 مثلا، غادي نلقاو هي 1 اف 1 زائد 1 اف 1 زائد 0 اف 3 على حسب هاد الكولون الاولى. ايوا ولا حسبنا اف ديال او 2 غادي نلقاو هي 0 في اف 1 زائد 1 في اف 2 زائد 2 في اف 3 واخا. راه داك الحساب اللي درنا فوق، هما هنا ما عطاوناش لا فونكسيون، عطاونا داكشي واجد مفهوم. اي دونك نفس الانتربريتاسيون بالنسبه لهاد الثانيه بيتا بريم بيتا، يعني لونسومبل دو ديبار هو هذا اللي فيه لا باز بيتا بريم. شنو هو اف، ولونسومبل داريفي هو لونسومبل اللي فيه لونسومبل داريفي هو لونسومبل اللي فيه لونسومبل اللي فيه لا باز بيتا سكوند، هو لونسومبل جي. هو لونسومبل جي عندنا فيه بيتا سكوند. ايوا هانتوما شوفوا بيتا بريم بيتا لونسومبل دو ديبار فيه 3 ولونسومبل داريفي فيه 2. اذا فين هو النومبر دو لين؟ النومبر دو لين هو لونسومبل داريفي. دونك لا فونكسيون التاليه جي غيكون النومبر دو لين فيها غير 2 ونومبر وبالنسبه للنومبر دو كولون غادي يكون فيها 3 حقاش هو بالنسبه للونسومبل دو ديبار. والكومبوزي ديالهم شنو كنقولوا؟ هو لونسومبل داريفي الاخر كاع مع لونسومبل دو ديبار الاول كاع اللي هو او. فين هو او؟ هي لا باز ديالهم ديال او هي هادي، ومع هذا هو اللي غادي يكون حقاش غادي نكونوا هذا هو لونسومبل دو ديبار ديالنا وهذا هو لونسومبل داريفي ديالنا في الكومبوزي. دونك هذا غادي يكون هو النومبر دو لين وهذا هو النومبر دو كولون واخا. دونك ملي غنجيو نحسبوا ام شنو غادي تكون فيها؟ غتكون بيتا سكوند بيتا. دونك ها هي ديال الكومبوزي راه بيتا سكوند بيتا. احنا عرفنا بعدا شويه اتضحت الفكره ديال لونسومبل دو ديبار اريفي باز كذا. دابا خصنا نكالكوليو جيرون اف. هما عاطينا ام اف، عاطينا ها هي، عاطينا ام جي ها هي. خصنا نكالكوليو جيرون اف. اور لا باز الاولى لا باز ديال او فيها اف فيها او 1 او 2. يعني ملي حسبنا اف ديال او 1 عطاتنا قلت لكم قبيله هي 1 فوا اف 1 زائد 1 فوا اف 2 زائد 0 فوا اف 3. اف ديال او 2 عطاتنا هي 0 فوا اف 1 زائد 1 فوا اف 2 زائد 2 فوا اف 3 واخا. راه نفس الشيء واقيلا اللي عطينا هنا. اف ديال او 1 هو هذا، هي هاد في لا ماتريس في لا باز بيتا، يعني 1 في اف 1 زائد 1 في اف 2 زائد 0 في اف 3 هي اف 1 زائد اف 2. نفس الشيء بوغ اف 2 او 2 راه هي هادي هي اف 2 زائد 2 اف 3. بالنسبه لا باز هادي عاوتاني لا باز هادي الا جينا نشوفوا دونك شنو كنا كنحسبوا لي زيماج ديال لونسومبل بي بريم ولقيناهم هنا. دونك اف بحال كنقولوا لا فونكسيون لا غون فونكسيون جي ديال اف 1 ديال الفيكتور ماشي ديال لا فونكسيون الاولى اف اللي كنخدموا بها لا نساو ديال الفيكتور. جي ديال اف 1 شنو غتعطينا؟ كتساوي 2 في جي 1 زائد 3 في جي 2 ها الاولى. جي ديال اف 2 شنو غتعطينا؟ ناقص 1 في جي 1 زائد 1 في جي 2. جي ديال اف 3 0 في جي 1 زائد 2 في جي 2. هادو يعني هادي غير شرحنا شنو معنى ديال هاد الكتابه. هادو لي كوفيسيون اللي لاصقين عليها هما هادو اللي كيشكلوا لنا لا ماتريس. دونك اف 1 هي هادي، اف او 2 هي هادي. دونك دابا غادي نكالكوليو جي ديال داك لي زيف داك جي ديال هاد اف 1 و اف 2. اف 1 و اف 2 راه هما حقاش حنا شنو بغينا جي غون اف.
دونك بعدا كالكولينا الجي ديال اف 1 والجي ديال اف 2 هي اللي قلت لكم قبيله، هي اللي هما هادو ديال لي ماتريس لا ماتريس الثانيه. قلت لكم جوج في الجي 1 زائد 3 في الجي 2، الجي ديال اف 2 هي موان جي 1 زائد جي 2. هذا فين كيدوخ فين زعما تقدروا تدوخوا راه حقاش لا فونكسيون اف، وهنا عاوتاني عندنا داك لي زيليمون ديال لا باز سميتهم اف اي، وعاوتاني عندنا اون فونكسيون جي ولي زيليمون ديال لا باز سميتهم جي اي. هادو غير دي نوتاسيون صافي. كان يمكن مثلا الاستاذ يسميهم هاد جي 1 جي 2 يسميهم اي 1 اي 2 ونبقاو نحسبوا الجي ديال مثلا عوض ما نحسبوا اف 1 نحسبوا الجي ديال في 1 مثلا. فهمتوا؟ غير يعني دو نوتاسيون صافي. عقلنا داك لي فيكتور هما اللي فيهم داك 1 2 3 ولي فونكسيون نورمال هما داك جي و اف، يعني ما فيهم والو. اي دونك هادي لا ماتريس الثانيه يعني لانتربريتاسيون ديالها هادشي اللي كان. دابا باش نجبدو جي رون اف، راكم كنعرفوا ان جي رون اف شنو هي جي دو اف. يعني كنقولوا مثلا كناخذوا اف دو اكس ايغال اكس او كاري، وكناخذوا جي دو اكس ايغال اكس موان 1. دونك جي رون اف شنو هي؟ يعني فين ما كانت شي اكس في الجي غادي نعوضوها بداك لا فونكسيون اف دو اكس كامله. دونك جي دو اكس قلنا هي اكس موان 1. دونك عندنا واحد الاكس، هاد الاكس اللي كاينه في الجي غادي نعوضوها باف كامله. اف كامله شنو هي اكس او كاري، نسميوها حنا اف كامله هي اكس او كاري زائد 3 مثلا. دونك جي دو اكس موان 1 داك اكس غنعوضوها باكس او كاري زائد 3 وعاد نحطو داك ناقص واحد اللي كاين في الجي نورمال. دونك غتعطينا الكومبوزي ديالها. الكومبوزي ديال جي رون اف هو اكس او كاري زائد 2. فهمتوني؟ دونك هنا جي ديال اف دو او حنا كنحسبوا جي رون اف. جي دو اف دو او 1 شنو هي؟ ديجا دو او 1 حنا لقينا الحسبه ديالها شنو كتساوي، هي اف 1 زائد اف 2. دونك هي جي رون اف اف 1 زائد اف 2. ياك شنو هي جي رون اف 1 زائد اف 2؟ هي جي ديال اف 1 زائد اف 2. ديجا حنا عندنا ابليكاسيون، عندنا اون ابليكاسيون لينيير نقدروا نفرقوا بيناتهم. ها هما هاد لي بروبريتي اللي كانوا عندنا دوز ابليكاسيون لينيير. يعني هاد بلوتو هادو لي زابليكاسيون لينيير، ولكن هادو لي فونكسيون هادو اون بارل دي فونكسيون نورمال. دونك اولا لي ماتريس ديالنا شنو سميهم؟ هي هاديك اون بارل دي فونكسيون نورمال. دونك فرقناهم. الجي ديال اف 1 زائد اف 2 هي الجي ديال اف 1 زائد الجي ديال اف 2 سي نورمال. لو كومبوزي ما عادي. ملي كنقولوا جي اف ديال اكس زائد ايكغيك هي اف ديال اكس زائد اف ديال ايكغيك. اولا ملي كتكون عندنا هنا الجي عندنا نو يعني ما معروفاش نون كونو. دونك نقدروا نفرقوا بيناتهم. سمحوا لي ندير واحد ليكزومبل في هذا. اف ديال اكس زائد ايكغيك ايكالا اكس زائد ايكغيك زائد 1 مثلا، و جي المهم هي هاديك نقدروا نفرقوا بيناتهم. دونك جي ديال اف 1 زائد اف 2 هي جي دو اف 1 زائد جي دو اف 2. هذه راه قصيت اون ابليكاسيون لينيير، راه حنا درنا في الديفينيسيون ديال لي زابليكاسيون لينيير. جي خاص اف ديال او زائد في تكون كتساوي اف دو او زائد اف دو في. ياكو راه هادشي اللي طبقناه هنا. دونك ديجا حنا عندنا جي سي اون ابليكاسيون لينيير. دونك جي دو اف 1 زائد اف 2 هي جي دو اف 1 زائد جي دو اف 2. ياك جي دو اف 1 ها هي عاوتاني حاسبينها حنا هي دو جي 2، و جي دو اف 2 ها هي موان جي 1 زائد جي 2. دونك تو كالكول في غتمشي وحده مع وحده وهادي غادي تزاد لهادي. دونك غتكون جي 1 زائد 4 جي 2. دو ميم بوغ جي رون اف ديال او 2. حنا ديجا عندنا في لا باز الاولى حقاش حنا كنهضروا دابا على لونسومبل او فيغ لونسومبل جي. لونسومبل او لا باز فيه بيتا شنو فيها او 1 و او 2. لونسومبل جي هي بيتا سكون. بيتا سكون شنو فيها؟ بيتا سكون فين هي بيتا سكون؟ بيتا سكون شنو فيها جي 1 و جي 2. راه داك راه اف هو اللي بيتا بريم هي اللي فيها اف 1 اف 2 اف 3. داكوغ. دونك فين كنا هنا في جي رون اف ديال او 2 هي جي اف ديال او 2 ديجا حنا حسبناها قبل خرجت لينا هي اف 2 زائد 2 اف 3. دونك هي جي ديال اف 2 زائد 2 اف 3. دونك هي بما ان ابليكاسيون لينا غنفرقوا
نقدروا نخرجوا حتى هاد الجوج، دونك هي الجي ديال F2 زائد 2 في الجي ديال